واش المعاكيز، رجعت لكم فيديو جديد. في هذا الفيديو ان شاء الله غنصاوبوا تيراميسو. تيراميسو ساهله ماهله، الطريقة غتكون ساهله، فيها كلشي ساهل بسيط، المقادير راه باينين، كلشي راه باين. المهم خليكم مع المقادير راهم ساهلين وباينين. انا ما بغيتش تصاوبوهم. اول حاجة غنحتاجو هذه راه تكون عند مول الحلوى، الجبن، نسكافيه، الماء، حليب، crème chantilly ديال الحلقة اللي فاتت. المهم خليكم معايا، دابا غادي نخربقوا ونزربقوا غنقادو الكريمة. يلا معايا، ولكن غيبقاو هنايا ما غيمشيوش. المهم اخوتي la crème هي راه طلعات، غنزيدو عليه الجبن، ضروري الجبن، زيدو الجبن. كاين اللي تيدير فيها ديال البيض، كاين اللي تيدير فيها ماسكاربون. المهم حنا غنديرو فيها الجبن. المهم اخوتي بعد ما زدنا الجبن المهم اخوتي حركوا مزيان الجبن و la crème باش يتطلق داكشي. المهم اخوتي هذا راه فيه الماء، غنزيدو نسكافيه، نخلطوها حتى هي، تنديرو هادي في القهوة. طاحت. خويا دير صباعيات عافاك راه ناكلو المشاهدين. كاميرامان تيجي باش ياكل، تيجي قصي معروف كاميرا، وباينه ما طالقش المهم اخوتي هاد المرحلة راه مهمة، ضروري تغمس، ما تقاولبوش بحالي في الاولى وديروا بزاف، شوية شوية. وان شاء الله راه غادي نبدا لكم الفلوغات غدا ان شاء الله، غيتلاح vlog الاول عندي في la chaîne، راه غيكون ساهل ماهل. هو في البسكوي ديالنا دابا غنزيدو la crème، نزيدوها بالتدريج، راه فيها الجبن فيها كلشي، كل واحد وكيفاش يصاوبها. كاين اللي تيدير فيها البياض ديال البيض، كاين. المهم انا اختارت لكم الطريقة الساهله. تقدروا الكريمة تزيدوا فيها ال vanille ولا شي، انا ما زدتش فيها والو. المهم ضروري القهوة تسقيو بها هاد البسكوي ديالكم، راه ساهل هادشي هذا، راه ما فيهش بزاف ديال الجهد وما فيهش مقادير بزاف. الطبقة الاولى تتكون ساهلات، المهم الثانية حتى هي كذلك نفس الطريقة. المهم اخوتي هاي الطبقة الثانية هي نفس الحاجة، غادي ديروا البسكوي في القهوة، غديروه من الفوق وعيشوا ما تحضيش. وغدا ان شاء الله راه غنصوروا vlog، اول vlog مع بريزما، غيديروا اشهار، وخليكم معايا اخوتي ولا صورت بريزما شي. المهم اخوتي الطبقة الثانية راه سالات، دابا غنبداو في الثالثة. الا شاط لكم ديروا الثالثة، ما شاطش ديروا غير جوج. دابا نوريكم كيفاش تصاوبوا هاد البسكوي، راه ساهل، انا ما بقاش عندي الوقت راه شريت. الطبقة الثالثة حيت شاطنا شوية هنا وقسموه، المهم شوية هنا شوية هنا شوية، مشاو عمرو هادي. المهم اخوتي كنكونوا تقريبا سالينا، غنزيدو غير هاد la crème اللي بقات شايطه لينا، وكنخليوه في الفريغو واحد 4 السوايع ولا نهار كاع، باش بيد ما شربات لينا داكشي وداكشي لصق. وما النتيجة في الاخر كي تجي. هو الشكل النهائي اللي تنتحصلوا عليه، تنخليوه في الفريغو واحد 4 السوايع ولا نهار كاع. المهم الا بغيتي تزوقها بالكاكاو، بغيتي دير كاوكاو من الفوق، اي حاجة بغيتي ديرها ديرها. ما تنساش like، abonner، subscribe. ان شاء الله.